السلام عليكم الاخوان الاخوات، ومرحبا بكم في هذا الفيديو جديد. اليوم ندوي لكم على واحد الموضوع جديد اللي هو بعيد على procédure visa وداك الشيء ديال المسائل ديال فرنسا. هذا الفيديو اليوم غادي يكون على العملة اللي دارت ضجه مؤخرا اللي سميتها البيتكوين. هذه العملة هي واحد العملة افتراضية دارت في 2009 من طرف واحد الياباني، ماشي ياباني ولا ما عرفتش، المهم بعدا السمية ديالو ديال الياباني. المهم دارت من طرف ديك خونا ودابا ولات كتسوى بزاف. دابا ولا تقريبا 1 euro un bitcoin كيساوي تقريبا شي 2500 اورو تقريبا. دابا ندير لكم سميتو بالضبط دابا شحال، حيت كل دقيقة كيتزاد داكشي. المهم هاد البيتكوين كتستعمل واحد التكنولوجيا سميتها البلوك تشين. هاد البلوك تشين حاولوا تقلبوا عليها، حيت اليوم انا ما غاديش نشرح لكم داكشي كله. انا غير دابا درت لكم تقديم على البيتكوين حيت باغي نوريكم المنزل ديال البيتكوين اللي كيتواجد في باري، فين كيتباعوا les bitcoins وداك المسائل ديالو. المهم هاد البيتكوين كيستعملوه les hackers بزاف، حيت دابا هو ما كيقدرش كيستعملوه في ما يسمى في ال deep web اللي كنتو تعرفوه. ال deep web يعني كيقدر يخلص بلا ما يبقاو متبعينو البوليس لا حتى حاجه. وصافي هادشي اللي كاين. يعني المهم بقاو معنا في الفيديو ان شاء الله، وما تنساوش like و subscribe ونتلاقاو. And you know how to forget all the wrongs and every reason why we've changed. And there's a storm inside my head. It's getting me in trouble, baby, and I can't break away. You thought that I could keep it low. Take it easy, take it slow. We ended up just like before. So take it easy, take it easy. You thought that I could keep it low. Take it easy, take it slow. المهم الاخوان، هادشي هذا اللي كتشوفوا دابا في الصورة هو عبارة عن واحد اللعيبة على شكل USB كتسمى un portefeuille. دابا هذا هو فين كدار داك البيتكوين والمسائل، ولكن كيكون sécurisé بزاف. يعني هنا كيف كي كتشوفوا راه كاين بزاف، والثمن ديالهم كيتراوح ما بين 70 اورو حتى ل 100 اورو بحال هكا. اما هاد الماكينة اللي كتشوفوا قدامكم هي عبارة عن واحد PC كيكون كتجي هنا فين كتشارجي داك البيتكوين، فهمتي؟ يعني هنا كتجي كتحط الفلوس باليورو ولا على حساب العملة، وكتحولهم ل ton compte ولا ما عرفتش، حيت ما سولتهمش كيفاش بالضبط، mais كتحولهم للبيتكوين. يعني بحال داك الشكل ديال الصرف الآلي، يعني كتخشي الفلوس في البنكه وكيتحولوا direct ل ton compte. المهم الاخوة، ما قديتش نصور بزاف داكشي اللي كاين في les locaux، حيت ما بقاش عندهم بزاف، حيت قال لك كيديميناجيو و du coup دابا اكثرية اللعيبات حيدوهم وقيلا داهم لشي بلاصة اخرى. المهم بعدا نلوح quand même la vidéo، حيت شوفوها شي لقطات quand même بعدا، حيت ما قديتش نصور كلشي، حيت عندهم داكشي خاوي، يعني ما بقاش عندهم بزاف. المهم بعدا كنشكروكم على المشاهدة، نتمنى تكونوا استفدتوا شي حاجة واخا ما قلت والو. المهم نتلاقاو في فيديو ان شاء الله قريب، الله يعاونكم.